السلام عليكم. درت calculateur صغير باش الناس تقدر تتبع l'élevage تاعها، surtout يكون عندها بزاف l'élevage. Bon، ال calculateur هذا درت فيه غير حساب تاع six volières، نقدر ندير فيه حتى 30 40، ماشي problème. ودرت شغل des liens hypertextes، genre باش ما تقعدش تحوس على la page تاعك. عندك par exemple باغي تروح la volière une تاعك، تكليكي غير في la volière une، تخرج في la page تاعها. لهنا عندك le mâle et la femelle. Le mâle et la femelle ما تقدرش تعمرهم من راني protégé ها، راني داير deux pages تاع une page تاع les mâles، une page تاع la femelle. Par exemple غادي نروحو عند les mâles، نروحو عند les mâles، عندك numéro de volière، numéro 1 par exemple. في ال volière الاولى عندك un mosaïque، par exemple COO DZ، تحط la BAC تاعو. Bon، clavier راه en arabe. دير COO par exemple DZ 2020، كي تمشي la volière une تاعك غادي يطلع لك direct automatiquement. Voilà، تروح les femelles، par exemple عندك ثاني COO DZ 2019، تروح la volière une، هاوليك le couple تاعك هنا. Pareil pour les couleurs ثاني، تعمرهم غير لهنا حدا les renseignements. لهنا راني داير ال premier répondu، تحط la date تاعك، راني داير le début d'incubation، بداية الحضن، باش من هنا تعرف à peu près وين راح يفقسولك. غادي ندير exemple هنايا، صح، غادي ندير 1er octobre 2020. غادي ندير par exemple la femelle حطت 5 œufs و le début d'incubation بدات تحضن من 02 10 2020. Automatiquement راح يطلع لك la mire des œufs، وين تقدر تفقد les œufs تاعك، و naissance prévue، باش اللي يكون عندها بزاف les volières راح ينسى les dates، تطلع لك naissance prévue. لهنا كي دير la mire تشوف الا كان عندك les œufs à blanc، تماركي par exemple في الخمسه عندك واحد à blanc، دير un لهنا œuf à blanc، يولوا عندك les œufs fécondés 4، automatique تطلع لك 4. Agenda réveil ولا alarme تاع اجوندا. باش يرابلي. دير un programme. دير تعطيك un rappel كي قلب. ممكن نديرها، ممكن نديرها. كون ديرها فوق. ممكن نديرها. ومن بعد لهنا كي يقرب لك الفقس تاعك، naissance prévue عندك le 16 10 2020. نقولوا bon راح نعمر غير هكذا باش نشوفوا علاش راني نعمر. نقولوا واحد une mort embryonnaire، مات لك في البيضه، وعندك un œuf cassé، تهرس un œuf، تهرس ال mâle هرسو ولا عفسه هكذا، يولي عندك nombre de jeunes deux. هاد le nombre de jeunes deux من بعد راح تباقيهم baguage prévu، هاوليك درت après la date de naissance plus 5 jours هكذا. تسمى يطلع automatiquement. راح دير les bagues هنا، نقولوا واه auto، باش ما تقعدش انت surtout راك عندك بزاف les volières، باش ما تقعدش تحسب هاد couple شحال جاب شحال ما جابش. Les jeunes كي راح تباقيهم لهنا راح ديرها COO DZ 2021 numéro 001، عندك deux jeunes، تزيد الزاوج COO DZ 2021 002. كي تروح لهنا هادي la page تاع les jeunes اللي دايرها، هاي ليك volière numéro 1، هاوليك راح يطيح لك لهنايا le jeune 1 تاعك و le deuxième jeune تاعك. La page اللي تحتها volière numéro 1 première couvée، هاهم لك à 35 jours، parce que انا درت la date octobre باش تقدر l'âge تاعهم. واحد كي يقول لك هذا شحال عنده l'âge، تعطيه بال jour. واه chaque volière تطلع لها au nombre de jours. انا ندير plus ou moins 2 jours، parce que اللي فقس اليوم فقس غدوه، plus ou moins 2 jours بيناتهم. ومن بعد لهنا راني داير une page، bon راني داير des raccourcis. لهنا تقدر تولي la volière نتاعك directement. نروحو par exemple la deuxième couvée، راح نعمر غير هكذا، نقولو six œufs، بدات تحضن le 2 deux œufs blancs، نقولو ما كانش mort embryonnaire zéro، œuf cassé zéro، mais les jeunes كي زادو مات لك un jeune. هنا ما راحش تبدل parce que زادو ربعه وقبل ما يتسوفراو مات لك واحد. لهنا غادي نديرو bref 1 2 3 et 4. نروحوا les jeunes هاملك. هاهم ربعة، هاهم ربعة، deuxième cuvée ربعة هذيك هما. 4 jours. لهنا علاش ما طلعش ال bagage؟ parce que راني داير une formule على la date، راني داير une formule vis-à-vis la date. غادي كان نقص هنا la date، ندير par exemple le 15 10 2020، راح يطلعوهم لك 1 2 3 4. صاي كاين une date راني دايرها limite، الا تكون la date تاع اليوم genre ما تكونش inférieure على la date تاع ال bagage، الا تكون supérieure. Et la deuxième cuvée. اي la deuxième cuvée هاهم اللي كيطلعوا هنا، voilà هاهم ليك l'âge تاعهم 22 jours par exemple. من بعد تروح لهنا les statistiques باش تعرف روحك وراك واصل. الله يبارك ان شاء الله. Par exemple لهنا في la première cuvée هاليك valeur 1 عندك 5 œufs pondus. في هاد les œufs pondus شو عندك؟ عندك ربعه fécondés واحد à blanc، ربعه fécondés واحد à blanc. هاي ليك م représentée لهنايا في un schéma en pourcentage، واه هاي ليك fécondé و à blanc. ومن بعد في هذا ال fécondé شا عندك؟ كاين اللي تهرس، كاين اللي مات في البيضه، وكاين اللي فقس. هاهم ليك هو نقولوا واحد تهرس، واحد مات في البيضه، وزوج فقسوا. هاهم ليك œuf fécondé، ها واش فيه؟ فيه زوج éclos هاهم ليك en jaune، واحد mort embryonnaire، واحد œuf cassé. ومن بعد في les jeunes اللي زادوا هادوك ال éclos زوج، عندك une date de sevrage. حنا في la première cuvée درنا simulation باللي الزوج كبروا تسوفراو، هام ليك deux ولا هنا zéro mort. في la deuxième cuvée كذلك هام ليك درنا 6 œufs pondus، في les 6 œufs pondus كاين ربعه fécondés، deux à blanc. هاي لك représentée هنا باش تقدر حساباتك. ومن بعد ثاني كي تروح la deuxième volière، ça va être la même chose. ومن بعد واش درت؟ درت des statistiques genre globales تاع كاع les six volières و les quatre cuvées، باش في la fin de la saison تعرف روحك شا زاد عندك كاع complet. Par exemple قادر هاد fichier انت ديرة غير ال Gloster. Par exemple عندك في les Gloster لهنا راح تخرج لك total 120 œufs pondus، les fécondés 100، واللي تهرس لك، باش تعرف وين راك واصل. تعرف exactement شحال. Exactement شحال من البيضه زادت عندك. شحال. وفي la fin شحال من بيضه عاشت عندك وتسوفرا وكبروا. لهنا يطلعوا لك sevrés وكبروا، يطلعوا لك لهنايا en vert. راني داير les mêmes couleurs تاع الاخر باش في le graphe تلقاهم في la valeur لهنا la même couleur في ال graphe. لهنا éclos 6، هاي لك في ال graphe ثاني 6، باش تعرف الانتاج تاعك كي راه داير. تشوف مش عارف، تشوف les défaillances اللي عندك، بالك تلقى كوبلا راهم يموتوا بزاف في البيضه، تلقى كوبلا راهم يموتوا بزاف في البيضه. Statistiques تاع هذيك الكوبلا في première، deuxième، troisième، quatrième cuvée، في ال cinq œufs راهم يموتوا لك زوج، راهم يموتوا لك زوج في البيضه، ما يفوقش يموتوا ثلاثه، تبدل. Par exemple les statistiques تاعك في ال sevrage تعرف بلي يموتوا لك بزاف. قبل ال sevrage. مثلا في ال sevrage وال sevrage. Voilà، في ال sevrage تشوف la différence شحال. Consulter الناس يقولوا لك. Voilà شحال من البيضه زادت عندك لهنا في total. Par exemple في la saison تاعك complète تلقى عندك زادت عندك 120 بيضه، في la fin تلقى عندك عاشوا غير 40 ولا 50. تما كاين اشكال باش وتشوف الاشكال. ما تعرف المرض تاعك، تعرف. Voilà، بالك تبدل les couples، interchanger بيناتهم عفسه هكذا، وتعرف الكوبله اللي راه فيها le taux de mortalité بزاف، اللي راهم يموتوا فيها بزاف، parce que ما تقدرش تعقل عليهم كاع، surtout الناس اللي عندها بزاف. Bon انا عندي زوج ولا ثلاثه تاع les volières نحفظهم، ماشي problème. كاين ناس اللي عندها بزاف على هذا الشيء. Voilà، ولا هنا راني داير des raccourcis، لهنا تروح ال menu directement، لهنا تروح deuxième volière. Bon راح نسيميلو deuxième volière باش تشوف تخرج successif معاهم. نقولو 6 œufs، début d'incubation، نقولو automatiquement يطلعوا les valeurs. غير دير وين تبدا تحضن، automatiquement يطلعوا les dates naissance prévue، la mire des œufs. سما كلشي programmé، ما لا تحسب لا والو. غير دير la date d'incubation وين تبدا تحضن، تطلع لك وين تشوف البيض، وين la naissance prévue، ال bagage prévu، وال début de coloration اللي يبدا يكولوري، début la date début de coloration هنايا وال bagage prévu. هذه كيما الموزايك. اه كيما ال mosaïque، voilà. من انا درت موزايك درتها. Voilà، كيما لهنايا ما كان لا œuf cassé لا والو، زادو سته. دير les bacs تاعهم. ومن بعد تروح لهنا les jeunes، هذه volière 2، couvée numéro 1. هاي ليك volière 2، couvée numéro 1، première couvée. هاي ليك 1، 2، 3، 4، 5، 6، كاع زادو عندك هنا. هاو ليك l'âge تاعهم 65 jours. تروح لهنا statistiques، هاي ليك première couvée في ال volière 1، volière 2. هاي ليك volière 2 اللي درناها، هاي ليك volière 2 اللي درناها. Ainsi de suite. Ainsi de suite. من بعد كي تروح statistiques totales غتلقاهم تبدلوا، ساعه كانوا 11، automatiquement زادوا معاهم. هنا يعطوك le nombre total. Total تاع كاع les couvées وكاع les volières ensemble، واللي قبله يمد لك la première couvée تاع كاع les volières. Par exemple première couvée ها شحال صدق لك، بعد deuxième couvée في كاع les volières ها شا صدق لك، شا صرا لك اشكالات وكاع. ولهنا c'est total تاع كاع la saison تاع complète. هذا اللي يقدر تنديره، وكاش اقتراحات ولا نقدر نبدل ونقدر ماشي des alarmes هكا. Des alarmes نقدروا نكريوها، غير نحوس على formule تاعها ونديرها. هذيك يسموها تطلع لك هنا par exemple signal Genre alerte. Oui، ها une alerte، قادر نكري une alerte à partir d'un Excel. Normalement ممكن، كاينه. في التليفون كاين Excel. كاين. واه، Excel انا نحلها بالتليفون. انا ال Excel نخدم به هذا في التليفون. هاي ليك تطلع لي هنا. تيليشارجيها ولا هاي. لا، ما تخدمهاش، راه واجد، راني دايرها في ال groupe. اه، كاينه في ال groupe. راني دايرها، تيليشارجيها à l'aise. هاوليك راني داير عندي هنا، خدم به à l'aise. نروح هنا volière 1، ouvrir le lien. هاي لك تروح لي حنا volière. Généralement شتا نخدمو تليفون. انا normalement غدوه نشوف البيض، normalement غدوه نشوف البيض 21 ما شاء الله، هكذا باش تتبع تاع l'alerte. Je vais essayer نكري une alerte ونعاود نرسل ال fichier ان شاء الله. يا مهم خوتنا تاني اللي باغي يخدموا بهاد l'application راهي كاينه في ال groupe هذا تاع النادي الوهراني، راهي تما. راح في ال Excel تيليشارجوها. واحد في commentaire رسل لي un exemple.